السلام عليكم. جيت نشارك معكم الشباكيه ديال سيدنا رمضان، الله يدخل علينا بالصحة والعافية وطول العمر يا ربي والشفاء. بالنسبة لهاد الشباكيه الطريقة ديالها واخا انا نبسط معكم. عندي هنا معلقه ونص ديال القرفه صغيرة، عندي نص كاس ديال الزيت بلديه، وهذاك النافع اللي كيبان لكم تما 3 المعالق مطحونين عامرين، ونص كاس ديال زيت بلديه ومارغرينه مذوبه، وكاس ديال الزيت رومية، وكاس ديال الماء زهر. وكنخلط كلشي مع سميتو كاس، نص كاس ديال الخل. كنخلط كلشي مع السوائل والنواشف، كنخلطهم حتى هما مع الدقيق. هنا راه بديت خلطت كلشي، عادة تفكرت بلا التصوير وبديت نصور معكم، داكشي علاش ما بينش لكم الزنجلان. عندي 2 كيسان ديال الزنجلان على مصهدين مزيان ومطحونين مع الدقيق، طحنتهم مع الدقيق. هنايا الدقيق عندي كيلو ونص ديال الدقيق، وخماره ديال الحلويات، وملون اصطناعي، وجهد الخميره المعجونه، جهد حمصه. وهنا الزنجلان طحناه هنا 2 كيسان ديال الزنجلان، كيسان العنبه طحناهم مع الدقيق في كيلو ونص ديال الدقيق. ودائما بنقول لكم راه الماء على حسب الخليط، دائما تزيدي الماء حتى تديري هادشي اللي خلطنا به الدقيق، ولا تزيدي الماء القياس ديالك، ما تكونش العجينة قاصحة بزاف وما تكونش ثاني رطبه بزاف. وهذا هو طريقه الشباكيه اللي كان متعمدة عندي دائما كنديرها. انا راه واخا حطيتها معكم العام اللي فات، حطيتها معكم هذا العام على طريقه الزنجلان مطحون مع الدقيق، كيجي ساهل البنات. لحقيتاش اللي عنده شي Moulinex شوية ما تطحنش مزيان، تخلطيه مع الدقيق وكيطحن مزيان على شكل بودره، كيطلع رائع ما تعذبيش كاع، في ساعة طلع لك شباكيه بحال كنتي ماشي دلاك ووراق، خصوصا اللي عنده الاله ديال التوريق. ودابا راه تبارك الله كاينه عند كلشي البنات الاله ديال التوريق، لحقيتاش كتطلع ساهله تتعاون مزيان. هنا كندير كلشي كنفاشلو لبسهم وربعتهم، وكندير ليهم طريقه نقطعهم كلهم بالمدلك، ونقطعهم ونحطهم في بلاستيك غذائي، ونطرفهم على جنب. وفاش نخدم الماكينة كندوزهم تاني على رقم 1، من بعد كنديرهم على كل واحد والماكينه ديالو كيفاش تدوز، ديرهم على رقم تاني 2 وغاديه حتى تتكملي. المهم كديرها تكون متوسطه، ما تكونش رقيقه بزاف وما تكونش غليظة بزاف. الا خليتوها رقيقه بزاف بزاف راه ما كتجيش مجعبه، انا كنديرها متوسطه. وكت تخدموا هنايا. بالنسبة لي تندير انا 5 تقطيعات و6 تنقطع فيها. وبقاو معايا حتى نهاية الفيديو هذا، راه بقاو لي دوك الصغار، قلت ما كاينش لاش نحيدهم باش ما يبقاش ليا المعوده بزاف، تندير لهم هاد الطريقة. راه كيطلعوا دوك الصغيورين فنين، طلع الزويقه فيهم زوينة وكيجيو فن ما شاء الله. وهادشي اللي عطا الله. بالنسبة كندير وحده على تديري 2 على 2، وحده اللي كتشيط كتشديها تقرصيها بصبعك وكتقرصيها وكتقلبيها وتخرجيها من الوسط، وكتطلع لك على شكل ورده، كتطلع رائعة بالنسبة للشباكيه. وفي المذاق وتطلع حشيشه. المهم اللي عنده الزعفران الحر يديرو، انا اكتفيت غير بالملون وصافي. ايوا هادشي اللي عطا الله، كنشاركو معكم شي حاجة بالنسبة للشباكيه. لا بد في الطبلة المغربية، كلشي كيحتاجها في الطبلة المغربية، واخا الواحد ما ياكلهاش كيحتاجها، كيحطها كيزوق بها طبيلته. والله يدخل علينا سيدنا رمضان بالصحة وطول العمر، لا فاقدين ولا مفقودين. هادشي اللي كاين. تنحسب لكم هنا باش نوريكم شحال مقطعه اللي درت فيها. بالنسبة اللي بيدير نصف المقادير راه عادي يقسم المقادير على النص، ما يديرش كلشي داكشي اللي درت انا. 8 كيلو ونص ديال الدقيق راه كيخرج تبارك الله 4 كيلو ديال الشباكيه، 4 كيلو اللي كتخرج لك ديال الشباكيه. وبالنسبة راه كتخرج رائعة، ماشي حيت غير ديالي تنشكرها لكم، لا جربوا هاد الطريقة اللي حاطه انا. وبالنسبة لكلشي البنات حاطين تبارك الله الشباكيه وحده، كل واحد والمقادير ديالو، كل واحد كيفاش معتمد يخدم الشباكيه ديالو. المهم انايا هادشي اللي تنخدمها شحال من عام، هادي راه فوق من 15 عام باش كنصايب هاد الطريقة، كتطلع رائعة. ايوا هادشي اللي كاين. بالنسبة للتشباك راه كل واحد كيفاش كيدير التشباك ديالو. انا وريتكم هاد التشبيكه ساهله، التشبيكه راه ساهله، اي واحد ممكن يصايبها، يتبع غير كيفاش كدار 2 على 2، وكتشيط وحده، وكهذيك الوحدة اللي كتشيط كطوها وكتخشي فيها صبعك وكتجبديها وكتعطيك الطريقة ديال انا التشبيكه كي جات تبارك الله ما شاء الله كلها جات على بعضها زوينة. هذوك الصغارين اللي كيجيو ناقصين التشبيكه شوية ما كيبانش التشبيكه ديالهم، ولكن فاش كيتقلا في الزيت كيرجع داكشي كيتقاد كله كيجي هو هذاك. انايا كنقليها. ايوا بقاو معايا حتى نهاية الفيديو ان شاء الله. بالنسبة للزيت كتسخن مزيان، كتنقصو عليها البوطه. بالنسبة للزيت تسخن مزيان الزيت، فاش كترموها فيها كتنقصي العافية، تخلي عافية مهيله باش كلشي الشباكيه تحمر مزيان وطيب من الداخل، ما تطيبش تبقى تحمر من كلها وتبقى معجنه من الداخل، كتبقى زوينة كلها محمرة وكتعطي دوك الفقاعات تبارك الله، وكيكون كلها على بعضها. هنا العسل راه شاركتو déjà مشاركة معكم في القناة، اللي بغاة يدخل القناة ويهزو. راه بالنسبة للعسل ديال 10 دقائق اللي كيطلع في ساعة، كتبعوا غير المراحل وتكون الكوكوت عندكم كتسد مزيان. هنايا درت لها واحد القاغيط باش تشرب ديك الزيت باش ما تفسدش لينا العسل، ديك الزيت ديالها. وهنا في القليه الثانية الله باذن الله نخدم بها هادشي اللي كاين. كنشارككم معكم شي حاجة ممكن كلشي يعرف يصايب هاد الطريقة، وان كل واحد كيختار في الشكل كيفاش كيصايبها، الفيديو كل واحد كيفاش كيدير ليها. بارطاجيوه مع الاهل ديالكم لتعم الفائدة. ايوا هادشي اللي كاين. انا كنشارك معكم شي حاجة بسيطة اي واحد ممكن يصايبها، وضروري المهم تبارك الله في القليان طالعه كلها مجعبه ما شاء الله وهشيشه والعافية. هادشي اللي كاين مذاقها رائع. ايوا ما تنساوناش بالكومونتيرات الزوينين ديالكم وباللايكات، وفضلا وليس امرا. انا من بعد ما تقلات شباكيه ها هي شوفوا كلها تبارك الله مجعبه ان شاء الله. وراه التصوير جا بالليل شوية ما تيبانش مزيان. السلام عليكم. اما ما نقول لكمش الشكل ديالها احسن من هذا التصوير اللي كيبان دابا. هادشي اللي عطا الله يا ربي، ورانا صورتها لكم غير في الشبكة فاش خدمتها والمسلمين اجمعين. وبالنسبة عواشر مبروكه، الله يدخل علينا الشهر. حاطين الميزان باش نعبروا الشباكيه، راه كتصايبها commande، مرت لوسي اللي كتصايبها commande. بالنسبة. الله يوفق الجميع. ها نتوما الطريقة ديالها الرطبة كتجي الهشيشه، ها نتوما شتي كي دايرة معلكه تبارك الله ما شاء الله، ما شاء الله جات رائعة. انا راه بينت نقول لكمش هذه هي اللي معتمدة عندنا حنايا، كنصايبوها كل عام. السلام عليكم. ما كنحتاجوش كانت.